السلام عليكم ورحمة الله. معكم الباشمهندس علي رسمي، وهنتكلم في الفيديو ده إن شاء الله عن إزاي أقدر أحول برنامج مكتوب على سوفت وير جي إكس ديفلوبر الخاص بميتسوبيشي، واللي هو يعتبر من أقدم السوفت وير اللي ميتسوبيشي نزلتها، وافتحه ببرنامج الجي إكس ورك 2 علشان يبقى أسهل في التعامل وإمكانيات السوفت وير أعلى. لو أنا جيت فتحت البروجكت أوبن مباشر وأنا حاطه على الإي، هو برنامج مكنة رخام، هبص ألاقي الصيغة بتاعته مش واضحة قدامي لأن جي إكس ورك 2 مش عارف يقراها. فهعمل إيه؟ أختار من بروجكت Open Other Data Open Other Project، هلاقي الامتداد بتاعي صيغته موجودة أهي. لما أجي أفتحها هلاقي بيقول إن جي إكس ورك 2 مش هي دي الفورمات الأساسي بتاعه اللي هيقراها، فممكن يكون في اختلاف. هدوس أوكي، هلاقي إن البرنامج بتاعي بقى موجود أهوت زي ما إحنا شايفين. أتمنى يكون الفيديو مفيد وبسيط، واستنوني إن شاء الله في فيديوهات جاية.